خلينا نتكلم على ايه الفاكتورز اللي بتخلي الدخان يتحرك. الدخان بيتحرك ازاي اصلا؟ تمام. اول حاجه طبعا الهاي تمبريتشر بتاعته بتخلي فيه فرق كثافه، فبالتالي هو بيبدا يتحرك. بالاضافه طبعا للاكسبانشن اللي بيحصل له نتيجه الفاير والطاقه بتاعه الفاير، فبالتالي هو بيتمدد وبالتالي دايما بيتحرك لاعلى. شفنا المنظر ده هنلاقيه دايما ان هو بيتحرك بيطلع كده بالمنظر اللي احنا شايفينه ده. تاني فاكتور مهم جدا هو الستاك افكت. الستاك افكت هي حاجات بقى الفويدز بتاعت السلالم او الستير كيس، تمام، او الحاجات بقى بتاعت الاسانسيرات او اي شافت كبير او اي حاجه زي كده. ده بيسبب ان حركه الدخان تبدا تتحرك جوه الحاجات دي، وبالتالي لازم ابقى فاهم انا الحركه دي عشان اقدر اشوف هتعامل معاها ازاي بعدين. طبعا النورمال ستاك افكت ده اللي هو بيبقى في الشتاء في الاغلب، تمام، بيبدا الحركه يعني لو في حاجه جوه بتبدا في الادوار اللي تحت بتبدا الحريقه تطلع لفوق. الريفرس ستاك افكت ده العكس، اللي بيحصل لو فرق درجات الحراره في الصيف، فبيبقى الدخان ممكن ينزل لتحت، فالحريقه تبقى في دور فوق والدخان يوصل لاماكن تحت. تاني حاجه طبعا الويند، تمام. الويند ممكن ياثر، وفي بعض الكالكوليشنز ممكن اقدر ادخل فيها او السوفت ويرز اقدر ادخل فيها سرعه الرياح. طبعا سرعه الرياح ممكن توجه الدخان لمكان مختلف، تمام. لو انا بقى في هاي رايز او حاجه فيها سرعات هواء عاليه او ممكن تبقى مؤثره عندي حركه الدخان كذا. طيب ايه الاوبجيكتيف بتاع اي سموك مانجمنت سيستم؟ تمام. اي سموك مانجمنت سيستم الهدف بتاعه ان هو يسحب الدخان باسرع وقت ممكن ويحمي الاماكن المحيطه بحيث الدخان ما يتسربلهاش، بحيث ان انا احمي المنشاه نفسها ما يحصلهاش انهيارات نتيجه الدخان، واوفر ممرات هروب خاليه من الدخان عشان الناس تقدر تهرب منها. ده هدف اي نظام سموك مانجمنت. طبعا الجزء بتاع السموك هو ان انا بمانج الفاير. في طبعا المانجمنت او الفاير ساينس او الفاير انجينير ممكن يبقى عنده اكتر من حاجه بيتعامل بيها. طبعا الفاير فايتنج نفسه بتاع الحريق نفسه، الفاير سيفتي بقى. طبعا هنا ده سيستم عندي هو مثلا، فبيحصل الدخان بدا يتسرب للطرقه، الطرقه دي ممر لهروب الناس. مفروض السيستم بتاعي لما يشتغل انا كده لو حد بيحاول يهرب هتلاقي عنده مشكله كبيره جدا، مش شايف مكان الهروب. بالتالي انا عايز افضي المكان ده بحيث الناس تقدر تتحرك فيه او تقدر تروح لمكان تاني او تهرب من المكان ده. لما السيستم يشتغل المفروض يبقى الدخان حتى لو اتسرب للطرقه يبقى بالمنظر بتاعي ده يبقى فاضي كده. السيستم بتاعي شغال، قدرت اسحب الدخان بتاعي من المكان اللي فيه دخان. وطبعا في الاماكن اللي فوق واللي تحت طبعا هنشوف ان انا لازم ابقى مضغطها عشان الدخان ما يتسربش.